نزينوا نيتكم مع ربي سبحانه وراح تنجحوا، وما كان لا كلام الزايد هذاك. هم كاع يكتبوا لي. يعني- كريم، وين راه كريم؟ كلام الزايد. كريم تعرفو؟ شكون كريم؟ صح، اصبر، شوف يا اخي، انا دوكا خلاص تعرفني. نعرفك. انا ريفكا. خلاص درك عرفتك كريم. صح. خونا. كاش يعرفني صح. نعرفك. سول كينغ تعرفه؟ قلت لي خلاص. نعرفه، كنت نصنت في موسيقاته. C'est bon. شكون مازال دوكا؟ شكون؟ دي هذاك اللي كنت تتكلم انت وياه. مروان قروابي. إيه، هذا ما عرفتوش. مروان قروابي ما تعرفوش؟ والله ما نعرفه، تصدق ولا ما تصدقش، يعني كان بعض العباد كنت ياسين نشوف لزوب. في التيلي يعني. ياسين خويا توحشتك. شكون ياسين؟ ياسين واحد صاحبي هذا تاني، هذا vrai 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 les hommes وناس ملاح، هذاك معاه في قطر. رحنا شفنا الله يبارك. رحنا شفنا la Coupe du monde كيف كيف. الماتش؟ Coupe du monde، كاس العالم. إيه، لعبت غير كيما تاع قطر. إيه، كي إيه. داوها يا اخي، داوها الارجنتين. شكون هذاك اللي كان سابق شعره صفر وكان تعرفوا؟ سما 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 سما، اصبر اصبر، سما تعرف لي سابق شعره ما تعرفنيش انا. والله غير هذاك انا شفتو. مول الباف. ايه، مول إيه، الباف. وهراني هذاك. هذا. يعني سما هذاك عرفته، سما شفتني déjà. انا ما شفتكش، والله ما شفتك. كنت تصدق معاه. والله ما يا ربي، راه ربي ما بغانيش معليش. يبين خلاص ليك. خلاص، راك تعرفني دوكا. وبغاه كيفاه يبين ليك؟ بهذه الطريقه. بالمباشر. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. يعني شوف، اللي كان باغي يبادر انه باش يلحقني الرفقة هذا، ربي يحفظه، يا ربي ينصرو. دي جي سنيك، قالوا لك دي جي سنيك، تعرفوا؟ ديجيش؟ دي جي سنيك. دي جي سنيك. دي جي سنيك ما تعرفوش؟ ما هذا ثاني نعرفوش. واحد صاحبي، دوك من بعد نوريه لك. ان شاء الله، اصحابك بزاف انت. انا هاك شفت يا اخي. الله مشيت يبارك. معايا اليوم. مشيت معاه. الحمد لله. الحمد لله. ناس كاع bien. الناس كاع bien، كاع الناس ولا تعرفني، سبحان الله. الحمد يعني انا شوفوا خاوتي، يعني قلت لك ما بحثوا عليا، سقسوا عليا الطفل هذا، قول لهم.